السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. الناس المبتدئين اللي باغيين يعرفوا ال grue كيفاش تتخدم، هاد الفيديو هذا ليك، وما تنساش دير ال partage وحط لنا شي تعليق يكون زوين، وشارك في القناة باش ديما يوصلك الجديد. اولا هذه ال bouton هذه ديال الشعيل هي والاخرى اللي حداها. المهم حط لنا شي تعليق وشي commentaire يكون زوين. هاد الفيديو ديال اليوم غادي يكون غير على هاد البوطونه هادي ملي كدورها تطلع، ملي تضغط عليها لتحت تطفي ال grue، ملي تدورها بحال هكا كتطلع، يعني كتشعل ال grue، كتشعل وما شعلش ال grue، خاصك تورك على الكلاكسون. ملي كدير على الكلاكسون تتسمع ال grue كلاكسونات هي كتشعل. هادشي اللي كان الاخوان في هاد الفيديو هذا. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي يكون على هاد المانيطه هادي كيفاش تتخدم، هادي ديال الطلوع والهبوط، كيفاش تهبط الكروشي وتيطلع. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي ندير لكم فيديو ديالها بوحدها، حيت بغيت نبدا معكم بسلسلة بوحده من الشعيل حتى المانيطات الاخرين. المهم الناس اللي بغاني يعرفوا على كلشي على ال grue ما عليهمش يحطوا شي تعليق هنا، شي commentaire، وقلنا شنو. المهم كتبوا شي حاجة وصافي باش نعرف شحال من واحد خاصو باغي يتعلم، شحال من حاجة كاينه هاد الاضواء هادو، نعرف باش نقول لكم ديالاش كاين شحال من حاجة، ماشي غير هادي اللي كاينه. يلا.